شنو القانون اللي يمشي على الكل بس ما يمشي عليك انت؟ وبهالحالة هذه انا اقصدك انت، ما اقصد نفسي انا. القانون اللي يمشي على كل العالم بس ما راح يمشي عليك انت، لو شنو في حياتي اي واحد بالدنيا ممكن انه يغلط بحقي اسامحه بدال المرة ثنتين ثلاث اربع خمس، وصولا الى العشرة ما عندي اي مانع الا انت، لانك استنزفت كل الفرص اللي عطيتك اياها باول مرة، لانك سببت لي كل انواع المصايب والجروح والالام والضيقة باول مرة، لانك هدمت شخصية تعبت وانا اسنع والمع وابني فيها طول هالفترة هذه باول مرة. قانون يمشي على الكل بحياتي الا انت هو اني انا مستعد باني اسامح وانسى معاك انت. ان نسيت عجزت اسامح، وان سامحت عجزت انسى. معاهم المستحيل لا يوجد، ومعاك انت المستحيل ياتي بكل الصفات والاشكال، لانك فرقت عن غيرك بكل شيء. ليش ما تفرق عن غيرك حتى بالقانون اللي بحطه بحياتي؟ اي فرقت عن غيرك اني انا حبيتك اكثر من اي بني ادم حبيته بالدنيا. فرقت عن غيرك لان انت اكثر بني ادم سبب لي مصايب مع اي بني ادم حاولت احبه عقبك. فرقت عن غيرك لان انت اكثر بني ادم عطيته فرص وانا ما اعطي فرص. فرقت عن غيرك لان انت اكثر بني ادم اشتقت له، اكثر بني ادم ساعدت في اني انا ابني شخصيته، اكثر بني ادم هدمت نفسي وهدمت الناس اللي حواليني كلهم عشان تصير حياتي بس هو. اكثر بني ادم بالمقابل تعبني، اكثر بني ادم بتشاني، اكثر بني ادم رصد فيني كل انواع العذاب بس انت. فعلشان كذي لما نيجي الدور عليك اليوم مع كل القوانين الجديدة اللي سنيتها في حياتي وكتبتها، اتوقع بان كل هالقوانين هذه ممكن ان هي يخضع لها كل الناس اللي في حياتي الا انت. والقوانين كالتالي: مستعد اعيد التفكير باي انسان ضرني بحياتي اعيد التفكير فيه بعد مرة الا انت. مستعد اني اقعد مع اي انسان غدر فيني بحياتي واعطيه فرصة يتكلم ويسمعني اللي في باله الا انت. مستعد ارد احب انسان جرحني ومستحيل ارجع احبك انت، لاني حلفت وحلفت بليلة سودة بكل المعاني، سودة سودة مظلم الكون كان بعيوني، كئيب كل شيء كان عندي، حتى قلبي صار اسود وانا ادعي، انا اللي قلبي تعوت عليه دايما يكون بياض ناصع. دعيت في ذاك اليوم: يا رب لا تحنن قلبي عليه لو شوي، يا رب حتى لا رجع في دنيتي لا تخليني التفت له لو شوي، كل شيء في قلبي لك صار جامد نفس الجليد. القانون اللي يمشي على الكل بس ما يمشي عليك انت هو اني انا مستعد اني اسامح وانسى واضرب عصفورين بحجر وافتح صفحات جديدة مع الكل عشان يرجعون يكونون في حياتي ولي الا انت. تبي تقول لي هالقانون هذا لان لكل قانون شواذ ولكل قاعدة شواذ ولكل قانون واسطة، تدري شنو واسطتك علشان أنا أخلي هالقانون هذا بعد يمشي عليك أنت؟ إيه بكل بساطة، حقق لي من المستحيلات السبعة ثمانية وحاول بأن أنت تسوي اللي ما سواه غيرك بالدنيا، صير أحسن من اللي أحسن منك بعيوني، حقق لي ربع اللي هما حققوا لي. أو أقول لك خلنا نصعب عليك الموضوع أكثر: أبيك تعيش بعيد عني وتحبني وايد، وأبيك ما تعرف تفكر بأي إنسان بالدنيا إلا أنا، وأبيك تشوف كل البشر بعيوني، وأبيك كل غنية حب إذا طرب بالك غيري يعني خنتني، أبي مستحيلات ما تطري على بالك. تقدر؟ تقول لي جايز. أوكي، يمكن ما عرفت أشرح نفسي عدل. تقدر تخلي هذه السماء طلع لي شمس وقمر بنفس اللحظة؟ تقدر تخلي الناس بدال لا تشوف البحر أزرق تشوفه أصفر؟ أسألك سؤال وبالذمة: تقدر تخليني اليوم أرجع أحبك نفس أول؟ لأن المستحيلات صارت عليك وايد، وأنت طبقت أوعدك وعد
ووعد الحر دين بأني راح أرجع لك وتكون أنت القانون الجديد في حياتي. وعد. كل اللي أبيك الطبقة مصنف بالأغنية التالية.